السلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما تشوفوا اليوم غادي نديرو طاكوس منزلي او شبه طاكوس، مرافق بعصير الحامض اللي كيخرج لنا كميه كثيره، بجوج حامضات وليمونه. فخليكم معايا تعرفوا على المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للطاكوس غادي نحتاجو الصدر ديال الدجاج والصوصات. عندنا هنايا بصله كبيره مشلضه مع الضامه ديال الثوم مع القزبر والمعدنوس، الخس، مطيشه. عندنا الفرماج دوست. بالنسبه للبطاطا المقليه فريت، ديجا قطعتها ودرتها في الماء سخون مع شويه الملحه. عندنا كيتشوب، مايونيز، موطار، عندنا صوص تاكوس، صوص ديال المشاوي. بالنسبه للعجين انا خديته جاهز. هذا العيش كما كيقولوا ليه، ما صيفطوش، انا خديته جاهز. المهم غادي ندوزو ناخدو مقله غنديرو فيها الزيت يسخن وغنزيدو عليه صدر ديال الدجاج مع التوابل ديال الطاكوس. غنزيدو عليه معلقه ديال الموطار، شويه الكمون، صافي. غادي نخليه حتى كيتقلى لينا مزيان. صافي من بعد ما كيتقلى كنزيدو دابا الصوصات. انايا الصوصات ديجا كناخدو بالتوابل ديالو، يعني ما كنحتاجش دابا نزيد عليه التوابل. ديجا كتكون فيه الملحه، كيكون فيه كلشي. صافي غير نقليوه، هو ما كيحتاجش الوقت بزاف، يعني 2 دقائق. صافي كما كتشوفوا كملوا على الطريقه حتى كيطيب. وكنزيدوا البصله مع القزبر والمعدنوس، كنضيفوا عليه شويه الملح، الابزار، شويه الخرقوم، شويه الفلفل الحار، شويه ديال التوابل ديال المشاوي. صافي كنحركو مزيان حتى كطيب لينا حتى هي. كنضيفو عليها الضامه ديال الثوم، الا ما كانش عندكم ضامه ديال الثوم يمكن لكم ديروا في الصوص ديال الثوم، حكوه وزيدوه على البصله. صافي من بعد ما قليت البطاطا وكلشي تقلى، كناخدو الخبيزه، كندهنوها بشويه لاصوص. انا هاد لاصوص صايبتها من ليصوص اللي وريتكم قبيله. درت فيها الموطاق مع مايونيز مع صوص مشاوي مع صوص ديال الطاكوس.
يمكن ليكم ديروا اي صوص بغيتو. هنايا النكهات كيبقاو اختياريه، وحتى الكميه ديال الدجاج صوصات كيبقاو اختياريين. ويمكن ليكم ديروا كفته، يمكن ليكم ديروا اي حاجه بغيتو. صافي، وكنبقاو نهزو واحد الكميه وكنزيدوها، كنديروها في الخبز. صافي، كنديرو جميع المكونات. هنا واحد الملاحظه، انني مع انني خديت الخبيزات جاهزين من برا، يعني هنايا خديت متوسطين، يعني غادي يجيو غير ميني، ما غيجيوش قد هذاك الطاكوس اللي كناخدو من المحلات. صافي، بهذه الطريقه كنجمعوا الجوانب بجوج، وكنزيدوا عليهم، كنجمعوا عاوتاني الجوانب الصغيره اللي في الجناب. صافي، وكنقلبوه باش وكنخليوه واحد شويه بين ما شدات راسها. صافي، ويمكن لكم ديروها في الاله ديال البانيني، ولا اللي ما عندوش يديرها في المقله ويشد شي غطايه ويضغط عليها مزيان حتى كيتحمر مزيان. صافي، وغنكملوا بهذه الطريقه. هذه طريقه اخرى من غير الاولى اللي وريتكم. هذه سهله بزاف. انا كندوي بالنسبه اللي كياخد فحال الخبز من برا. اما الا تصايب في الدار كيجي كبير وكيجي ساهل باش غتصايبوا الشكل ديال الطاكوس ديال المحلات. صافي، كيف ما كتشوفوا كنجمع غير الجوانب بجوج، ما كنجمعهمش بربعه. كندير شويه ديال الصوص من الجنب باش تسد ليا العجينه. صافي، كيجي على هذا الشكل. صافي، من بعد ما حمرتهم، صراحه انا درتهم في المقله، ما درتهمش في الاله ديال البانيني. كما قلت لكم كندير عليه، كنضغط عليه بشي غطايه بحال ما هكا، كيجيو زوينين. ودابا غادي ندوزو باش غادي نصايبو العصير المرافق للطاكوس. عندنا جوج حامضات وليمونه ديجا كونجلي كنخرجوهم، وعندنا سنيده، وعندنا جوج اطرو ونص ديال الماء. صافي، كنزولو القشره ديال الحامض. كنحاولوا نحيدوا ليه العظومه اللي كيكونوا لداخل باش ما يجيوناش مارين. حتى القشره الا ما كانش ماره بزاف يمكن لكم تعصروه بالقشره ديالو. ماشي ضروري انك تحيدوها حيت ديجا كنصفيوه. صافي، كنكملوا بهذه الطريقه. كما قلت لكم هذا العصير كيخرج كميه كبيره بثلاثه المكونات. كيجي زوين بزاف، كيجي بحال اللي كناخذوا من المحلات. حاجه اخرى ما ذكرتهاش، يمكن لكم تزيدوا معاه ساشي ديال فاني. انا ديما كندير مع ساشي ديال فاني، هاد المره ما درتهاش. صافي، كنديروا مع جوج اطرو ديال الماء وكنخلي النص. من بعد كنديروا معاه انايا 7 المعالق ديال سنيده كبار.
باش يجي شويه حلو. انتوما ديروا اللي بغيتو. السكر اختياري. صافي ملي كنعصرو كنصفيه. هاد الملاحظه يمكن لكم هذاك داكشي اللي كيبقى في الصفايه من الحامض يمكن لكم تخزنوه تكونجليوه حتى تحتاجوه في شي كيكه بحال ماكا او بسبوسه. صافي وكنعاود نردو كنقسمو على جوج وكنزيد عليه داك النص اللي خليت ديال الماء. صافي كندوق الى كان محتاج للسكر كنعاود نزيد السكر ونطحن. كيف ما كتشوفوا هنايا من بعد ما زدت عليه النص ديال الماء اللي كان باقي كيخرج لينا نفس الكميه وكيجي زوين بزاف. كنتمنى تجربوه. السلام عليكم.